اخوان من اعاظم القصائد هاي، كلش راقيه. سمعوها سمعوها. الله اكبر، علي رابع. اخوان صوروها، بالله عليكم صوروها. فاتح. السلام عليكم. وعليكم السلام، حياك الله شيخنا الطيب، الله يحفظك. طيب، شلونك؟ زين. الله كريم، الله يحفظك. نعم نعم وتسلم، الله يحفظك. حبيبي، رمضان كريم. الله كريم عليك. انا طبعا لي الشرف ان اكون وياك بالبث المباشر واحييك على هذا مجهودك، واحييك على كل اللي جاي تقدمه للمذهب، واحييك على هاي الجهود الجبار. طبعا انت ومشرفيك ومتابعيك ومصمميك وكل اللي لهم علاقة بيك، الصراحة شكر خاص مني. طبعا انا غزوان عتابي خادمكم، واكيد كل اللي مثلي ممتن لك وممتن للي جاي تقدموه، وبارك الله بيكم، واحنا نشد على ايدك. وكتبت لك انا بالتعليق جماعة خلصوا وما خليت واحد، كل واحد مستشيع. فانا كلش فرحان بيك هذا بشكل عام، واني اليوم متشرف انه انا اكون وياك بالبث، وشكرا لاتاحه هذه الفرصة. طبعا انا طبعا احبك، كلش احبك، ويعني كلش كلش احبك. يعني انت يعني حقيقة هاي القصيدة يا والله لابد ان تكون نشيد، نشيد وطني اقسم بالله، ولابد ان تكون مقدمه للاذان، المفروض قبل لا ياذنون يشغلونها قبل الاذان. يعني جزاك الله خير، لعلها وان شاء الله، مو لعلها، ان شاء الله شفيعه لك يوم القيامة هاي القصيدة. هذا الحكي اريده، يعني لازم، ما ادري متابعيك يمكن جاي يسمعون، لازم اريد هذا الحكي كله. طبعا كل الفيديو وياك مو انت شيء. ان شاء الله يوصل لك هذا. والقصيده اكرر واقول قصيدة الشاعر غزوان الاخ الموفق، والله لابد ان تكون نشيد وطني، ولابد ان تشغل في المساجد قبل اذان الصلوات. هذه القصيدة لابد ان تكتب بماء الذهب، والان راح نستمع منها وراح نروح بغير عالم. تفضل باسم امير المؤمنين. كلك ذوق، كلك ذوق شيخنا يا طيب. وطبعا هذا انا ما يمكن ما استحقه، بس هذا طيبك وذوقك صراحة وولاك للبيت، وجزاك الله خير يعني على الكلام اللي قلته. وانا ما اريد اخذ من وقتك صراحة ومتابعيك هواي. لا بالعكس، لك كل الوقت. بدي اروح لك شيخنا. اريد بروحية، بروحية تقرا، بروحية بدون تقييد. ايش مال واحد عصبي واحد. اي اي خادم خادم. يقول علي رابع لا دخلوا ال40. علي رابع لا دخلوا ال40، وين ما تخلوا علي ظل حيدره. علي الاول نجي نعد من الامام، بالاخير يصير نحسب من ورا. الله، وين ما تخلوا علي يبقى الامير، علي يم قبر الزلم تلزم سره. الله الله ابو العزم. علي يفرح، وعلي يفرح من تخلوه بالاخير، علي قضى العمر هو الاخرة. الله، منين ما تخلوه علي يبدي الصراط، منين ما تخليها تبدي المسطره. زين. الله. ابو فاضل هذا يمكن انت ما سمعه، ابو فاضل اخذ من عندك قليل. زين. وصار كل الصار بالطف وجرى. اذا مو عباس على القنطرة، كان شوية منك واقفة على القنطرة. الله الله. يعني ناجح بمدرسة الاله، يعني ناجح بمدرسة الاله، كم صحابي حاولوا شق دفتره. والله ما يصير. ليش صار القبلة؟ ليش صار القبلة؟ كتفه كبير. ادري شو بالحرب كلهم ورا. والله هي لا مو بالحجم، لو بالاحجام كان كل ما نصلي نقرا البقرة. الله. كلها ركضت. هي لا مو بالحجم، لو بالاحجام كان كل ما نصلي نقرا البقرة. كلها ركضت على الخلافة بلا يدين، حسبوا يلفي الشرف بالمحبره. النبي اشرف بشر، بس اخر رسول المهدي ينقذ امه بس اللي ورا. الله اكبر. علي واقف في مكانه وزاودوه، اجى الاول واجى الثاني، والمرة بعد ما اعتب على القبل يصير يا خليفة بشرفك يضرب سره. ايش تعلمت؟ هيك تعلمت من حيدر الكرار، وعلى الكرار مدري منين ابديها، وما يخالف ابديها، قول اصير وياك، بس شو الظن اذا ابديها انهيها؟ شني معنات الحسين ايش كثر اولاد باسم حيدر علي يسمي ويكنيها ويسمي ويكنيها. وحسين اعتقد لو للبنات يصير حتى سكينة هم حيدر يسميها. الله. بالدنيا علي وحسين اعتقد لو للبنات يصير حتى سكينة هم حيدر يسميها. بالدنيا علي اشرف علي موجود وعلي كرار، بس ما كرروا بيها. اذا عالم اساميهم علي وكرار، في يوم الحشر للنار تاليها، ما يقولوا لهم يلا قبل للنار، اول شغله تتبدل اساميها. الله الله، اعد. وينك واحد اسمه علي يقولوا له يلا امشي للنار، اول شيء يبدلون اسمه. ما تصير هاي، وين كويت؟ شنو معنات الحسين ايش كثر اولاد باسم حيدر علي يسمي ويكنيها، وحسين اعتقد لو للبنات يصير حتى سكينة هم حيدر يسميها. شنو معنات الحسين ايش كثر، العفو، بالدنيا علي اشرف علي موجود وعلي كرار، بس ما كرروا بيها. اذا عالم اساميهم علي وكرار، في يوم الحشر للنار تاليها، ما يقولوا لهم يلا قبل للنار، اول شغله تتبدل اساميها. وترى حظه حلو تقبل جهنم بيه، اكو عالم جهنم ما رضت بيه. الله. علي يساوي المساوى حتى ما يساوي، وعلي سوى السوايه اللي ما مسويها. علي اول شخص مسكين على البيبان يوقف، بس ما ياخذ، هو يعطيها. الله. علي اول شخص سواله جربة موت، بس مو ماي، لا، حط الزلم بيه. علي اول شخص بت الخلافة تصير، ورغم ما هي بته بس يبكيها. الله. اشرف من خلافتهم شسع عليك. اشرف من خلافتهم شسع عليك. هسه عرفت هالجملة ومعانيها. الله. الخلافة عافتك، لكن شسع عليك تلبسها وتبوس برجلك البيها. الله. اكل تفاحة طه وخلف الزهراء. الزهراء ابو طالب. طالب ايش ماكي مرددت بيها. عيده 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 عيده. اكل تفاحة طه وخلف الزهراء، ابو طالب ايش ماكل مو عرض. ودخلت بيها. دنيا تلوث كلها فاطمة الزهراء، والزهراء حيدر كان يحميها. اطول من ابن ود طول خلقك كان، لذلك طبرته ما طولت بيها. شنو طولك اذا تقلبها بالميدان؟ مو سافلها، لا، عاليها عاليها. يوسف بس مرة راودته راودته وما فاد، وشقت بس قميصه وبيش بيديها، وانت الدنيا كلها تراودك وبسيف شقت راسك وما باوعت ليها. فزت ورب الكعبة. انت الدنيا كلها تراودك بسيف شقت راسك وما باوعت ليها. ولدت عيسى مريم خايفة من الناس، وكانت يمها بس نخلة وتهز بيها، لكن بت اسد تطلق وجاها الصوت ولد براحتك والدنيا هزيها، ولد براحتك والدنيا هزيها. الله. سلام. الله. وسلامة كل ما يسمع. بدو اروح لك، بدو اروح لك. لك انا الشيخ. يعني هي انا حصلت الدمعة بين ضحكه وبين دمعه، يعني ما ادري، يعني ماكو وصف يوصف القصيدة والكلمات، يعني هاي الكلمات قاعد تحكيها ايات قرانية ترى وروايات، انت كلها اقتباس. الله يعزك. واكو كلام اردد به، بس ما ادري قالوا الك. وهو؟ النبي من هاجر ليثرب. العالي عالي ويعلى حتى الناصبي. العالي عالي ويعلى حتى الناصبي. يعني إلك. الجروف شماعلت للمي تدين. زينب وفاطمة جرفين العفاف، وتجري من بيناتهن ام البنين. اي والله، اي. النبي من هاجر اليثرب. النبي من هاجر اليثرب بالطريق صاحبه قال له طريقك مو امين. النبي قال له وعلي نوصل، قال له ليش؟ قال له نقرا الفاتحة لام البنين. لام البنين. الله، قصيدة كاملة بعد فيها هي لو هذا حدها؟ والله هي بعد بيها، بس انا خاف ما تحضرني كلها. يعني هاي الك. اي، مالتي هالقصيده، اي. الله، اردد بيها من قبل، والله قالوا لي بعدين، ما شاء الله. والله انه هواي، انا خصوصا على الامام علي هواي كاتب شيخ. زين، معقول حسان بن ثابت نطق على لسان الوحي مو انت؟ والله بعد هو الوحي، احنا هم نسميه هذا وحي، هو هم نسميه احنا وحي. لا، بس هو انت الوحي جاي ينطق على لسانك، مو حسان بن ثابت، هاي كذوبه. فدوه روح لك، فدوه روح لك شيخنا، هاي حيدر علي يسولف لابنه العباس. بالقاع كانوا والكفيل يمرز. هسه يمرز قد يكون ما يعرفوا الاشخاص، يمرز يسوي الواح وكذا، يعني يرتب بالقاع. حيدر علي يسولف لابنه العباس، بالقاع كانوا والكفيل يمرز، يقول له: قد حلوة كانت معركتها الاحزاب، الكفر والايمان جيش مجهز، طه اختصرها المعركة بس باثنين، بس بيه وبعمرو بن ود مركز. يقول له: يا ابن الحناجر لو شفت بيها قلوب، يوم بلغت القلوب الحناجر، يا ابن الحناجر لو شفت بيها قلوب قول بنود بالساحة واقف يرجز. ها طه بشر، بلغتهم الاصحاب، ماكو ابن بيل قال لك انا برز، من كنت تخطب باوعت للاصحاب، واحدهم من حكايتك كان ينز، مو عيب ابن ود مبتسم ما تبرزون، باعوله مستهزئ وبجفوفه يهز، خو هذا اللي يدور خلافه واصوات، قال لك صرت شايب كبير معجز، يا طه كض بيدك، يا طه كض بيدك، قوائم الاصحاب 200 200 بقلم كض وجز، يا طه لبسني الدرع وطن السيف، موتة عمر من غير دية تنشز، محضر لموته تخبل، وبالتاريخ من تنذكر بقلوب عدوان تبز. قابلته عمرو بن ود، قابلته، قال لي: صغير وانا كبير، قلت له: كبير الله السيوف تفرز. قال: انت ابوك وياي 10 من سنين كلش صديقي وقلبي للعشرة يعز، قلت له: الفتى من قال هذانا هنا، ليس الفتى من ظل بابوه متعكز. قال: انا ما احب اقتل الخوش انسان، يريد يشرد، قال: انا ما احب اقتل الخوش انسان، قلت له: انا احب اقتل اللي الشر يرمز، عنها مع السيف على سرعة يمناي، داخ بنود ما يدري وين يركز، من قصر رجل الحصان، من قصر رجل الحصان، قلت له: سويت من راح قصر رجليك بيمن تقمز، خليته يشهق شهقه بس نصها تراب، شي يدري راح تخلص ايام العز، صاح النبي، صاح النبي حز راسه، راسا حزيت راسه قبل لا يوصل الحرف العز. الله الله الله، اخ عظيم، اقسم بالله عظيم. زين، ممكن اعطيك عرض حلو؟ لا، انت مو تعطيني عرض حلو، انت تامرني. لا والله اعطيك عرض حلو، ما يصير انت تعبك هذا. ابشر. اعطيك ثواب متشيع، تعطيني ثواب قصيدة علي مال الامام علي، علي رابع لا دخل تسويه. انت ما تبغى، اشوف اذني الامور، اسمح لي، اذني الامور انا ما اعرف بيهن، بس اذا تفيدني اخذه. ايش تقول؟ لان انت عندك هواي ثواب. لا، هو البيت اللي كتب قبل ان يخط شاعر ال محمد الشعر ياخذه جبرائيل فيخطه على عرش الله، شوي لا انت لا تفوز علي. زين، انا اعطيك خوش عرض شيخنا، ولو يبي يصير وحده بوحده. انت تعطيني ثواب متشيع، وهاي الفترة الجاية ان شاء الله بايام امير المؤمنين. انا جاي اكتب طبعا بقصيدة اهديها ثواب لك. هاي لو تهدي لي بيت. لا، قصيدة انا جاي اكتب بها يعني للجرح او للاستشهاد. ان شاء الله ثوابه لك ولوالديك. ومن تلقيها بالاستشهاد تجي هنا تلقيها، ها؟ اجيك، انا جايك لمكانك، يعني نقعد بهذا البث انا وياك. والله كل الهلا بيك، نتشرف اقسم بالله. اي والله. الله قد الشرف. تكون صعبة عليك، لكن انا دائما اطلع واسافر اجي يمكم. والله كل أجيك. البصره، وانا كل احنا نروح لك فدوه. لا، احنا انا اروح لكم فدوه، واني كلش كلش لو ما انتم ولو ما ذوقكم وتشجيعكم ويعني وحبكم لهاي الابيات وللبيت واللي يقال في اهل البيت، احنا ما كان يعني نلقى ونجد مساحة الصراحه. احنا لابد يعني نلقى مساحة نسوق الامور اللي نكتبها واللي نتعب عليها، والا بدون مساحة احنا ما اتصور انه الله يجزيك، وهم توفيق مولاي. انا ربعك كلهم جيراني، كلهم جيراني، ربعك واصدقائي، يعني نعيم، رضا الدراجي. كلهم احبهم، ذولا اخوتي. كلهم ربعي. اي والله، انا اجي هواي هناك بالبصره، انت بالحيانيه انا. بالحيانيه، ها، انا اجي هناك بساحة الشهداء، وذولا قريبه عليكم يمكن. حاضر لك مره، مال اعتقد مال السيد ناجي الله يرحمه، مهرجانات. صوتك راح. طيب، مرتين ثلاثة تقريبا. اي، بس مالت الله، أنا هاي القصيدة قلت لك، يعني كلامك يعني مالت الله. يمكن مرتين او ثلاثة السيد ناجي الله يرحمه، صحيح. اي، مهرجانات مال السيد ناجي. إي، بس عظيم عظيم، شعرك كلش عظيم، كلش كلش. شعراء. احب اضعف قد الله يحفظك. انا ما اسمع هواي الشعراء، يعني قلت لك انت حب قصيدتك هي ومال والنبي من هاجر يثرب، إيه. انا اسوي فد مقطع، استغل تواجدي هنا صغير، يعني هي اهم رسالة اريد اوصلها. اي تفضل، لك كل الوقت، اي تفضل. هو احنا هسه ذولاك البعيدين مرات غاسلين ايدينا من عندهم تعرف، لكن مرات يجي واحد قريب عليك او ينحسب عليك، يعني سوالف سوالف ما ادري منين سامعها، ما ادري يريد يمشي فد امور هو خاصة به. فاخر يعني هي مو اخر، يعني هو يمكن قال انه المهدي انه هو عليه السلام يذبح الشيعة وكذا. هي مو يعني الهدف منها مو انه يذبح الشيعه، لا، يردون يصورون الشيعة انه في موقف يعادي الامام المهدي اكثر من انه هو يحق الحق، وفضلا على انه ارسلناك رحمه للعالمين وكذا. على العموم هو الحكي اسولف ويا ناس وكنت اظن بيها تفهم بالظهور وقاري عليها، ولكن بالجلي يبين الماء مخشوش. حرك الناس خاطر تعرف ايش بيها. المهم قالوا وقالوا، وانا اصب اعذار، اصب اعذار، باوعت على جربة صبري ما بيها. قالوا يذبحكم، قلت لا والله، لا والله، بصالح ما يسويها، مو خوفا ولا حبا ولا بعناد ولا شي شيعة ويعبرها واحكيها، بس اللي عنده جد مذبوح ما معقول يجي يذبح العالم بش مقضيها. الله. مو خوفا ولا حبا ولا بعناد ولا شي شيعة ويعبرها واحكيها، بس اللي عنده جد مذبوح ما معقول يجي يذبح العالم بش مقضيها، وهو اللي عنده جد مذبوح فالمفروض اكو عالم يواسونه ويواسيها. اي مشهد، اي مشهد مشي بقلبه ما يسوي، اي مشهد مشي بقلبه ما يسوي، خصوصا ويا ناس الشيب قاضيه. هو انا انذبح يوميا، مني يغيب يذبحني من يظهر وين لاقيها؟ الله. هو انا انذبح يوميا، مني يغيب يذبحني من يظهر وين لاقيها؟ انا متاني اعيش العمر خلص موت، ترى الدنيا بظهور المهدي نبديها. القالوا ما هي المشكلة، هي المشكلة بقلام اللي يكتبون حسب ريح الأموال التهب يحنيها. المؤرخ من يحط بالقلم دم خفاش، الرواية اللي بيها دمك يستلذ بيها. القالوا ما له اثر، ما له اثر، القالوا ما له اثر، يتنفسون شلون؟ وهو النسمة ابو صالح يمشيها. الصبح من تبتسم اي وردة، ثق بالله ما تبتسم لو ما يبتسم ليه. الله. بالليل النجوم بسكتة سهرانات، لأن المهدي واقف مجتمع بيه. بسجل المهدي من يقرون ينقهرون. ليش؟ ونرفع روسنا وبالسما نخليها. نرفعها لأن لما يجي عاشور شوارعنا بسواد الهم نغطيها. الله. نرفعها لأن يوم 40 حسين يطب لبيوتنا ومهجورة يلقيها. الله. نرفعها لأن لما تجي الزوار كلها تصيح الي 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 ونطالب عليها. نرفعها لأن بشفافي صك مختوم برجل مشاي قد ما بوست بيها. الله. اترك كل هذن، اترك كل هذن، بس انتبه لي بهاي، ودعنا من الخلافات وبلاويها. زهرة ونرجس، زهرة ونرجس اي خلفا ولد ذباح. لا ابد. بس بهاي فكر مقتنع بيها، بس بهاي فكر مقتنع بيها، وسلامتك. الله الله، رسالة حلوة والله. اللي يمثلون الإمام المهدي إنه رجل ما عنده شغل وعمل ويبطش. العلامة دستغيب، عبد الحسين دستغيب، عندما كان يقرأ دعاء كميل، عادة إخوان اللي يتفاعل مو بداية الدعاء، عادة لما تجي للأجواء الروحية. عبد الحسين دستغيب أول ما يبدأ دعاء كميل: اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء، يغمى عليه. قيل: ما بك يا عبد الحسين؟ قال: اعلموا ان رحمة الله الواسعة هو مولانا صاحب الزمان. فجزاه الله خير الشاعر، جل هذه الرحمة الإلهية، وهو ندى القصيدة ترافت كأنما ندى وينزل في الصباح، ابتسامة الإمام للورد والنجوم. جزاك الله خير، قصيدة رائعة، ما شاء الله ما شاء الله. الله عليك شيخنا، وممنون من عندك ومن مواقفك اللي هواي، وخصوصا الموقف اللي راح اسجله بارشيفي وبتاريخي اكيد. لا بالعكس، انا اتشرف بك والله، انا احب كل خدام ال محمد. والنعم منك، ان شاء الله نلتقي على خير، وان شاء الله نعيدها غير مره. ان شاء الله نعيدها. اخوان تابعوا، بس انا ما اريد اخذ من وقتك ومن وقت متابعيك صراحه. بالعكس، هذا بثك. اخوان تابعوه، اخونا الشاعر، يلا تابعوه، ريد حسابك ونصعد الشعراء خدام ال محمد، تكون حساباتهم هي الاولى صاعده. الله يجزيكم الخير شبابنا، الكل يدخل على بثه يكتب يا صاحب الزمان ويتابع، الكل يدخل على بثه ويكتب يا صاحب الزمان ويتابعه. يلا الشباب الكل يدخل. هذا اعلان حسيني. لا والله تستاهل مولاي والله. بدي اروح لك، بدي اروح لك. هو شوف يعني صراحه شيخ، نظره من طرف واحد. اكو عندك قصيده؟ الامام العباس. اي طلبوها. الامام العباس هاي انه هواي يعني تقول يعني انا مخلي لها اللي قدام. حب من اول نظره هي عنوانها. لا، هي حب من طرف واحد. يعني مو حب من اول نظره؟ لا، حب من طرف يعني هي على معركه، شيء على شجاعه العباس عليه السلام. من قصايد انها تعرف هواي، بس يمكن اذا كتبوا لك تقول يدخل الامام الحسين الى خيمه السيده زينب في اخر ساعات الطف منكسرا، تساله السيده زينب: اخي يا حسين، ما الخبر؟ يقول الإمام الحسين: أخي زينب، الآن نزل أخي عباس إلى الحرب وأخبار الحرب لا تسر. قالت له: خيرا يا ابن أم؟ قال لها: أخي، أخبار الحرب لا تسر. قالت: أخي عباس في خطر؟ قال لها: أخبار الحرب لا تسر. قالت: سقط لواء أبي الفضل. قال لها: أخي زينب، أخبار الحرب لا تسر. فقالت له: أخي يا حسين، وما أخبار الحرب؟ فقال لها الإمام الحسين عليه السلام: أخي زينب، نزل عباس، نزل مستواه، عالم شاردة ويركض وراه. الله الله الله. نزل الله. عباس نزل مستواه، عالم شاردة يركض وراه. حسبالي اشوفه يبارز يصول، هاي الواحد بواحد لغاها. اتذكر لها، اتذكر اكو عالم على الماي، واذكر قالوا العباس جاهه. طاحت شعره من رمشي على الماي، لقى الشعرة والعالم ما لقاها. الله. حب من طرف واحد ممكن يصير، حب من طرف واحد ممكن يصير. هسه الما سمع ممكن قراها. حرب من طرف واحد، ياهو سمعان، بس هو ابو فاضل واشتهاها. الله. شنو من الخيمه، شنو من الخيمة للشط، شنو من الخيمة للشط، ما سحب خيط. الله. مو سيف. شنو من الخيمة للشط ما سحب خيط، شنو يبتسم للغيمه ورواها، شنو يغرف الماي يقل عطشان، شنو من جربه والشط ما كفاها، شنو انا على باله وينسى الجفوف، ولا رد للجفوف ولا خذاها. حرب عباس طبها ورادها تدور ودار وهي ما دارت رحاها. الله الله، عظيم. الله يعوضك. ان شاء الله. الله يسلمك، الله يسلمك. وقصيدة ولو تعبك احنا، بس احنا جاي نطمع بيك. خادم. خادم. انت اول مرة تفتح بث؟ ما فاتح بث سابقا، صح؟ لا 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 لا، ابد. شو تلحق تخلي مشرفين؟ كبسة. انا مشرفين. اي. إيش هو الصراحة اكو، يعني اكو ولد يمي، مرات انا داوم بذاعه الكوت FM طبعا للعلم، فالصبح يعني هاي الفترة راحت هيك يعلموني وكذا وهاي، فقالوا مشرفين، واكو يمكن هم اشخاص من البصرة هيك قالوا مشرفين، هسه ذكرتني بيهم. يعني ما فاتح بث، ليش خليت اشراف بدون تفتح بث؟ لكن كبث مباشر وكذا وهاي، لا هيك محاولات يعني الصبحيه، يعني يجوز ما يتجاوز دقيقتين ثلاثة يعني، بس على مود يتعلم. اي طيب. هو تعرف هذا لازم الواحد يكون بحذر و لا لازم لازم لازم. حركاته. اي زين، اكو عندك قصيدة بعد؟ اطلع عادي نطلب. اي خادم، يا هي. بلكي اموت. شلون؟ طلبوها الجمهور. يا قصيدة بلكي تموت، طلبها الجمهور. بلكي اموت، ما اتذكر يعني، لا لا عنوان ثاني ما اتذكر ايش قصيدة. بلكي تموت ويسالوني. ها يعني هاي وجدانيه صراحة شيخنا، يعني وجدانيه يعني مال واحد ميت ويحكي ويا واحد يعاتبه وكذا وهاي، فهي ممكن انه تكون مو صالحه للبث. ها يعني ما فيها فشي على الموت والجمهور طلبها. لا لا، هي يعني قصيدة هي ما بيها شيء، لكن للبث احتمال مو صالحه، خليها يعني غير مرة احتمال. يعني ما بيها غير، ما بيها كلمات كذا وحب وهي شخص وشخص غير. اي يعني خلينا نعطيك مقدمتها، هي تقول رسالة بعد ان مات هجرا، رسالة من عاشق بالبرزخ. اي ايش فيه؟ اي اي تقول يا ما لقيتك بالصدق، بلكي من موتن بالقبر يحضرني منكر وانت. الله، بس هم حلوة، هم حلوة للحسين ترى هي بيها هي شكل. ليش انا قلت لك نتخابر عليها؟ احكيها يعني مولاي، ما احكيها بروح ابوك، احكيها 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 بروح، سولفها سولفها. زين ليش ما انا اهدي لك غيرها؟ وانا باع احب انا نوبات واحد يسولف ويا الله جل جلاله ويا امه بكلام هذا الحب المعاتب الغزل، احب هذا الكلام وين المعصوم. انا اقرا هواي اشعار للعلماء انه يعني يسولفون ويا الامام، يعني فد كلام يعني حب، حتى القصايد اذا تسمع قصايد صحيح يعني لا صحيح قصة حب ما موجودة بالعالم، هذا الكلام يعني اكيد اكيد، لان هواي هيك القصايد اكو. انا يعني استنتجت او استنبطت يعني حسب تفكيري القاصر طبعا. بس يقولون عن الحسينية. شلون شيخنا؟ يقولون هي عن الحسين سلام الله عليه. لا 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 لا، مو عن الحسين، لا. بس سبحان الله، هي نيتهم راحت للامام الحسين. لا اكيد، بس هم يعني احتمال واحد كتبها والباقيين يعني سمعوا العنوان وكذا فكرروا. طيب، احنا ما نريد نصير بها احراجات بعد، انت اعرف بالقصيده، بس انا راح، الجمهور طلب، انا ما سامعه، راح انا اسمعها، اروح على اليوتيوب بعدين اسمعها. عاشت ايدك، هي اسمها عاشق في البرزخ، هي شكل اسمها يا اهل القبور اشهدوا. بس هي حلو حلو، عاشق في البرزخ ويا اهل القبور اشهدوا، عناوينها حلوه. هي حلوه، يعني هي فد يعني تقول يا المالك، يا اخي انا شوي اقرا لك من شويه، يا اللي ما لقيتك بالصدق بلكي من اموتا بالقبر يحضرني منكر وانت وفنك اذا تسالني من ربك وانت بعشرتك دين اللي يحب كذبته، وفنك تقلش موتك، معقولة تسألك بشر بسوالفك موته، إلا نصير أول بشر يقعد مسيطر بالقبر لو كثروا أسئلته. الله. اتصور ومنكر ينتبه، جسمي أبد ما بي خدش، ما راح تخلص سكته، هم راح يسألني عجب، لا طعنه لا رض لا كسر لا قلبه بيفسكته، سولف لي لما يلتفت ويسألك انت بهالوضع هذا البشر شموته، شو تقول له حبني وعفته، شو تقول له ما ودعته، بالدم شراني وبعته. زين سولف لي شو تجاوب اذا منكر يسألك هالبشر، سولف لي عن سالفته، تقدر تقول له كان امس يفزع لو ان ثاوبت ما لحق ارفع كفي، تقدر تقول له من ابتعد من خده يتفجر دمع ما كان عينه تكفي، تقدر تقول له من البرد كانت جهنم تنطفي بس حضنه كان يدفي، تقدر تقول له الوحدي هالكلمة ما مرت علي قد ما لقيته بصفي، كل ذني سواهن الي قل له ولكن ما حكى، وهاي انا ما حلفته، وقل له اذا منكر سأل هذا اللي قبالك بالقبر واحد هجر خلصته، وخل تدري كل المقبرة قلبي لأن غثك عشق للمقبرة ما جبته، أنا اللي كنت عايش لأن مخلوق أنت بدنيتي ولا أنا موتا عادي، وقلت لك إذا باكر متت غادي ايش تحضر لهم عذر، وهسه احنا صرنا بغادي بالدنيا، لميت الخلق يوم الجفيت من البكي بوادي السلام أنا أصبحت واليوم ألم الوادي، يا أهل القبور اشهدوا هذا اللي بتشاكم علي لما انهجرني بسكته، الله. وانا عشت برزخ جفه من كل دقيقة تمر علي برزخكم اريح شفته، تدرون كان المي ورد الفوقاكم ترش الخلق من عبرتي مجمعته، تدرون كل ما يشتعل عود البخور بأي قبر من حرقتي مورثته، ومن عندكم اكثر حصلت اجر وثواب من البشر، انا اللي صرت اكثر عدل يمشي وقرا فاتحته. الله. وين على اليسرى الملك عندك مجال بدفترك من الحكي سجلته، وين على اليمنى الملك قاعد سنين بيمنتي والقلم ما حركته، شو تسوي بي هذا السجل ما دام ما بي اي شخط لليسرى حولته، تحاسبني فنك يا الجنت من تعطش احفر لك نهر لشفايفك وصلته، وجبتك وجبت شقد شته يمطر وامطر لك وفه حد ما فشل شبعته، وخفت على صوتك لا يصل لاذان اي شامت جبت مستقبلي وحجبته، وهسه انا ميت وانت تقدر تقلش موتك، معقولة تسألك بشر بسوالفك موته، إلا نصير أول بشر يقعد مسيطر بالقبر لو كثروا أسئلته. الله، هي قلوب العاشقين يا معود. عظيم والله عظيم، حلو حلو بكل حالاتك حلو ما شاء الله. اخواني قاعد يعلقون للاسف الشاعر هذا مظلوم، لا والله هو مو مظلوم، انتم المظلومين. انتم لين ما تسمعون، احتراماتي لكم متابعين، انتم ما تسمعون. هو رجل ماخذ الساحة بالشعر، الساحة العراقية ماخذه قنوات واذاعات، واضح؟ انتم لان ما متعمقين بالشعر، واضح؟ هسه انا الرجال ما متعمق وايد بالشعر، بس اعرفنه قصايده ما شاء الله صاعده ترند، وانتم سامعين قصايده بس ما يدرون به هو هذا غزوان. لهذا مرة قالوا معقول انت شفت معلقين، مرة مقطع لك انا حكيته وانت مسوي بيه مشاركه، شفت ناس يقول انت صاحب القصيده، انت نسيتك الشاعر، واضح؟ صحيح. هو كل مرات واحد ما ينتبه للشكل، ينتبه للكلام، يعني للصوت، للنبرة. صحيح، احسنت. ومرور الوقت الشكل يتغير، ربما صارت لحية خفيفه، من تطلع شوية لحية القصة كذا تتغير. اي، هو مو مظلوم، هو لا قنوات ما شاء الله، دعوات، ومستمر بشعره، وماكو مهرجان اذا ما تلقى الاخ الشاعر الغزوان هو متقدم بذلك المهرجان، بس انتم تقولوا ما متعمقين، مو سماعين هواي للشعر. اي، الله يجزيك. بعدني موجودات، ان كل الموجودات اللي قريتهن طبعا باليوتيوب. اي، كل اليوتيوب، اي. هالشكل، إي. يعني طولت عليك انا، مو هواي طولت. لا بالعكس، انا مستانس بي، كلش مستانس. انا مرات يعني انتقي القصيدة اللي تناسب المناسبة والمكان يعني انا صراحة وياك لازم انتقي القصيده، لكن هذا كان طلب بعيدا عن هاي القصيده، فانا حاب هيك اقرا وياك على الامام المهدي والامام لا هو هالشكل. اكو رواية اسالك بيها. انا سمعت يعني انه يعني قريت وسمعت من احد مشايخنا يقول في يوم رواية ما معناها يعني ما مضمونها، يقول في يوم القيامة وفي احد المواقف يحشر الامام العباس وعلي الاكبر عليهم السلام، يرتدون لامه الحرب في احد المواقف. يعني مرتدين لامه الحرب. وانا قلت اخذت بس الامام العباس طبعا مرتديا لامة حربه، فسافرت انا وامنياتي القاصره. واحد يبقى يتمنى من يسمع هيك رواية غريبة وهاي، فانا تمنيت انه اكون حاضر في ذلك الموقف، ان شاء الله كنا حاضرين. وتمنيت انه ارى ابي الفضل مرتديا لامة حربه يوم القيامة، وتمنيت أن يقول على لسان أبي الفضل عليه السلام أن يقول في ذلك الموقف يوم القيامة: مدام الزين والموزين موجود، ومدام الناس جاي صفوف تصطف، ومدام الكوثر وشبعان الأطفال، ولا جرب على بالي ولا قطع كف، وين الله وينادون المنادين سيبدأ جزء ثاني لوقعة الطف. الله الله. وين الله وينادون المنادين سيبدأ جزء ثاني الوقعة الطف. وشنو 70,000؟ 70,000 أجدادهم وين؟ كل من ولي أمره شلون خلف؟ الله. من تنطي خبز رش تربية وياه. الله. سبحة بماينة من الشمر ينظف، تخلفون وتذبون على الحسين. وين العسبة تلقاه مكلف؟ تخلفون وتذبون على الحسين. وين العسبة تلقاه مكلف؟ اقفلون الحشر عن لا يشردون. الله، زين. اقفلون الحشر عن لا يشردون، ونخل ماكو وراها الخاف يلتف. الله. اليوم الواسطات تصير على النار. الله. دخلت الواسطات اليوم على النار، بجهنم يفرح الشمروم كتف. الله. ايه، اهون لهم بجهنم. اليوم الواسطات تصير على النار، بجهنم يفرح الشمروم كتف. انا العباس، انا البطباعي نصين صلب، بس من نحر عبد الله اترف. الله. انا من بطن امه، انا من البطن ام البال الحسين. القلب زينب العاشر يوم بالطف. الله، انا من قلب. انا العباس، انا البطباعي نصين صلب، بس من نحر عبد الله اترف. انا من بطن ام البال الحسين. الله الله. عاشر يوم بالطف. ما عنده شيء، الحسين وزينب. انا الله. المرجع الاعلى، الشكو شي ماي. زين. انا المرجع الاعلى، الشكو شي ماي، وانا بعلم القلوب الزينة الاعرف. المهم تعال يقول المهم تانوني 70,000. المهم تانوني، وانا ابليس، ابليس جابوه جابوه، كما وسوست لي الدور الاضعف. الله، اي والله صدق. اي والله. المهم تانوني، وانا ابليس جابوه، لك كما وسوست لي الدور الاضعف. غرفت الماي، غرفت الماي، مو عطشان اتانيك. غرفت الماي مو عطشان اتانيك، تجي توسوس لي اشرب، تجي توسوس لي اشرب اشرب، وانا بالطاف. من رخصة عمامي الا خليك تقول الراشد من الحمزة اشرف. ساقي عطاش كربلاء، والله حاشر الخلق يوم القيامة بالفضل. زين. يقول قابيل، يلتفت بعدين يقول لك قابيل. لا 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 لا، هاي ايات جاي تسولف، ايات ربانية، هاي لابد نزلت على جبرائيل واحنا ما ندري. عيسى عيسى. انا العباس يا خادم، انا العباس، انا البطباعي نصين صلب، بس من نحر عبد الله اترف. انا من بطن ام البال الحسين. القلب زينب العاشر يوم بالطف. انا المرجع الاعلى، الشكو شي ماي، وانا بعلم القلوب الزينة الاعرف. المهم تانوني، وانا ابليس اللي جابوه، وانا ابليس جابوه، جاما وسوست لي الدور الاضعف. غرفت الماي مو عطشان اتانيك، تجي توسوس لي اشرب اشرب اشرب، وانا بالطف. من رخصة عمامي الا خليك تقول الراشد من الحمزة اشرف. قابيل بعد يوم القيامة، قابيل قابيل انتم وهابيل خوان من نفس البطن والظهر والجف. ولك اخوي حسين من غيرهم، من غيرهم، واذا صاح مو شريج احس انفاسي تنشف. الله اكبر، كفو كفو والله. طلعوا الشامر ابراهيم بالنار، طلعوا الشامر ابراهيم بالنار. على من؟ على من؟ كم صنم من طين مصطف. انا عندي مخيم الله باني، ما ظل منه بس رماد بالطف. الله. قريش قريش اليوم صنطة تقول متحف. زين. لا حس ولا نفس. قريش اليوم صنطة تقول متحف. قريش اليوم صنطة تقول متحف. يا ذا الفضل، يا ذا. سادات مكة. زين. واحنا الاشراف. يا سادات مكة واحنا الاشراف. يا علي يا علي. أنا هيبة الله يا أبا الفضل، قال أبا الفضل أنا هيبة الجبار. أي والله هيبة الجبار. قريش اليوم صنطة تقول متحف، جا سادات مكة واحنا الاشراف. بلال الصخرة من خلاها فوقها؟ ها؟ حاسب ابو فاضل مسوي له محكمة. نعم، بلال الصخرة من خلاها فوقها؟ وياسر يا حبل خلاه مكتف. قالوا له ابو سفيان، ابو سفيان، ابو سفيان ابشر ابشر راح اخليك وانت ومالك الاشتر اتصرف. كلف المالك يقدر. ابن من صار سيف الله المسلول؟ ابن من صار سيف الله المسلول؟ ومنو حامل رسالة وياه الانظف؟ انا افتر على المخيم لا يحرقوا ولد كانوا على الجبل تلتف. الله. اي والله، وين الله امنياتي، وين الله امنيات تصير، وهناك يبدا جزء ثاني لوقعة الطف. اي والله، الله منية من الله، ما شاء الله، ما شاء الله، اللهم صل على محمد وال محمد. يا اخي فخر والله، فخر عظيم والله عظيم. يعني مرات اختار المواضيع مثل ما لاحظت يجوز يعني ممكن الموضوع دور. بحبش تبحبش بكربلاء، هواي تبحبش يا ابو فاضل. هو لازم تتجدد، مو هو كربلاء هي بحد ذاتها ابداع، هو ابداع، يعني لازم تتجدد. خصوصا ابي الفضل، مولاي ابي الفضل. اي والله. عجيب، يعني اكو شاعر يباوع بالمنظار مالته من بعيد ويصور، واكو شاعر يدخل للخيام يبحبش يدور يم الخيل الصار بالسب الصار، هذا يدقق يدقق، هاي ادق التفاصيل يعني. يروح اليوم القيامه. يروح يوم القيامة يبحبش بجهنم، ياهو وين جماعة ابو لهب، وين هابيل وقابيل، عظيم والله. يموتهم هناك والله. زين، معقولة هسه انت هاي القصايد اللي جاي تكتبها، يعني انت جاي تتخيل صورة وتكتب، ماكو فد وحي نازل عليك؟ بروح ابوك، بيناتنا. بس يا حلوه، حبيتها مال بيناتنا يعني. ما 1500 واحد. بعد هو ما اعرف يعني شو يسموه صراحه، هو يعني خيال، يعني هو وحي الشعر و يعني بس ماكو. الهام يعني هو الاساس توفيق ورزق، هو رزق، يعني مثل ما انه تجيني الف يجيني بيت، يعني مثل ما يجيني 1000 دينار يجيني بس بيت. وايد الشعراء اللي يشعرون للحسين، بس الله ما رازقهم هيك شعر. لا انت يعني متى يعني ما تتخيل نوبات واحد يجي يهمس باذنك، يا اخي انا احس بيك ينزل عليك وحي، بروح ابوك ينزل ولا عليك الحمد. لا، مثل ما هسه جاي نباوع، يعني هواية شيوخ والله يحفظهم طبعا كلهم هواي ويسولفون، وهاي ابناء جماعة هواي يسمعوهم، لكن ايش معنى يجي على شيخ، يعني على شيخ علاء ويعني هالشكل؟ ايش معنى؟ هو رزق شيخ علاء، هذا مكتوب الشيخ علاء، ثوابه لك هيك يعني. يقولون هسه يقولون عليك انت عباسي قح. والله هذا بعد وينك يتشرف. اي والله، حتى الاهل، اهل بيتي قاعد يقولون هذا عباسي قح. الحمد لله، طبعا سلام الكل اللي يتابعونه والاهلك، الله يحفظهم جميعا. وانا هيك لقب من تابع اهل البيت، تعرف يعني اتشرف به، بس انا يمكن اصغر خادم بيكم. يا بعد روحي، بس ممكن تعيد لنا القصيدة يا اخي؟ شو نفسي يا اخي، ما ادري شنو، يا اخي عظيم والله، عظيم والله، المفروض يخلونها بالانجيل بالتوراة، هو محرف الانجيل، هو مو عقيدتنا المسلمين ان التوراة محرف؟ إذا ما هو محرف خلينا نخلي بقصايد ابو فاضل، هو محرف محرف بعد. مو صدق؟ اي والله، غير محرف خلينا نخلي بيشيل المشكلة يعني. والله يعني صفحة فصيح تجي وصفحة شعبي، حتى واحد منه. زين، لا اقرانا مال بيت ابراهيم، طلبوا منك بيت ابراهيم اللي هو بالقصيدة، نسيت ماله بالفضل العباس منو. يقول طلعوا الشامر ابراهيم بالنار. اي. طلعوا الشامر ابراهيم بالنار، طبعا هو هاي مشاهد يعني باعتباره هو حضر يمن. طلعوا الشامر ابراهيم بالنار على اليمن، يعني شو مرتبه النار على اليمن؟ كم صنم الطين مصطف، انا عندي مخيم الله باني ما ظل منه بس رماد بالطف. الله. يقول أريقد أريقد أريقد، واسمه أريقد طبعا بالطاء. اي أريقد. نسميه أريقد، أريقد كان يندل كل شيء بالصحراء. اي دليل الصحراء بعد. اي أريقد يقتف الطير بعاليها، علي تقتف الفكرة تخطر على البال وتندل النوايا ويا ناويها. الله الله عظيم. ايه، ندل النية، النية يندله. النية. عندك لأبي الفضل بعد؟ والله. ما قرأ قصيدة علي أول، قراها وكلها تكتب قصيدة علي أول أول، والله قراها شباب، خاف جيتوا متأخرين. لا، قريناها إيه. لا، اللي عندك مولاي أبي الفضل، مولاي أمير المؤمنين. والله هواي القصايد، بس اختار لك يعني مثلا يعني جاي اقرا يعني، ويعني لفتت انتباهي واحدة من الايات تقول: قال ربك للملائكة اني جاعل في الارض خليفة. قالوا: أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء، لا نهاية الآية. فهو متبوع له أنه هو حوار بين الملائكة وبين رب العالمين، عن صيغة حوار. هسه الحوار جدال، نقاش، ما ادري شو يسموه، بس هو واحد يحكي. جاي يحاورون على فكرة، يسألون على فكرة. هي هاي. الملائكة مو أشرف من الإمام الحسين ولا أعلى مرتبة. لا خوب، الشاب المؤمن أفضل من سيد الملائكة جبرائيل. سنة 26 للهجرة، هسه 26 للهجرة ميلاد منو؟ شعبان. 26 للهجرة؟ نعم، ولادة العباس عليه السلام. الإمام العباس سلام الله عليه، اي مولاي أبي الفضل. سجادة ودعاء والباري يذكر سنة 26 للهجرة. سجادة ودعاء والباري يذكر، حسين يصلي والأملاك تفتر، كل ما يسجد الإسلام يرتاح، من يركع تحس الجنة تكبر. بطريقة أو بأخرى درى الرحمن بدأ يخلق له قائد للمعسكر، شال جفوفه بس نزلهن وقال: لجل عباس لله نشيل منحر، مو قصة نقص بي إلهي، مو قصة نقص بي، لا والحسين، بس أنا عزيزك وانت تقدر. قال: ابشر، شحط لك بي صفاتيش مدام الهسه بعد ما مصور. إلهي الخلق 7 ب6 أيام كون ب7 أشهر يمي يحضر. الله. وشكو عندك خضار، وشكو عندك خضار بعينه خليه. قال: ابشر، لسوي عيونه منظر بحيث السهم بيهن يرجع اخضر، اذا داس الدرب باكر اسويه من خيامك لابو فاضل مشجر. الله الله. الهي اريد اكون يمشي بلل القاع. اجاك الخل نوحي يدور البر. الله. حتى الشمس، قل له حتى الشمس ما تنشاف للناس الا شوية ذا عباس وخر. الهي والكرم، الهي والكرم، قال الا خلي اذا ما عندك كل شيء انطي منحر. الله، وسواها. نعم، الهي والكرم، قال الا خلي اذا ما عندك كل شيء ينطي منحر. الهي والشجاعة، والشجاعة، قال له قانون هيك الخلفة اللي يخلفها حيدر. الله عليه، ما حد جو قانون. إيه، حيدر ما يخلف. الهي والشجاعة، قال له قانون هيك الخلفة اللي يخلفها حيدر. الهي من الجمال ايش راح تنطيه؟ الهي من الجمال ايش راح تنطيه؟ مثل يوسف، اقل شوية، اكثر. قال له النسوة من قطع عنها الجفوف لأن يوسف جميل وحيل أثر، وجاذبن رقبهن لو مخليه شايل صورة العباس من مر. الله، الصورة، بس الصورة. بس الصورة، جاذبن رقبهن لو مخليه شايل صورة العباس من مر. الله. وجدت أم البنين. جت ام البنين تقول له: يا حسين، يا حسين، بلكي تصيح ابوك وخله يحضر. قال لها: ايش عجب؟ قالت له: مولاي، كل ما تدعى احس عباس يكبر. الله الله. وجت زينب ورا ما سمعت الصيح: اشم ريحة اخو من عالم الذر. الله الله الله. اخو ناوي يجي وبروحه شطين، وعلى كل طفل بالدنيا يتطشر. اخو ما التفت يندار واندار، حسب نيتي يتقدم ويتاخر. اخو ما يشبع من حكاية الصار، ما ينصاح بس انوي توفر. الله الله. اخو شايل وجه، شايل وجه. جا غير اخو حسين. والنعم مولاي. الضوء بصف ابو فاضل يطلع اسمر. الله. اخو تشيل اسمه وتهد ينس السيف. اخو تشيل اسمه وتهد ينس السيف، شيل من اسم خلى السيف زنجر. ورد حسين يدعي الباري: مولاي، ما اريد نتفارق الا نضطر. قال له: يعيش يكبر هو وياك، يموت ويبقى راسه وياك يفتر. الله الله الله، عمت عيني مولاي. حتى من يموت. الله، الله اكبر، الله اكبر، عظيم والله عظيم. يسلمك. عظيم. هنيئا لك والله، هنيئا يا ربي بحق محمد وال محمد. الله يحشرك مع محمد وال محمد. من قال في حقنا بيت من الشعر كتب الله له بيت في الجنة. هنيئا لك. دعاء شيخنا انت ومتابعيك كلهم. والله. الحجيه سلم عليك. الله يسلمها، واي واي بدي اروح لها، هنيئا لها على هذه التربيه والله. اسمع، تقول طبعا هي كل ساعه تطلع لها انت وتقول انا متابعته اذا تسمع صوتها. على الراس. قهر السنة هواية. تقول ادعي لي، مريضه، قهر السنه. يا بعد روحي، بدي اروح لك. على الراس والله، على الراس، والنعم هذه التربيه. هنيئا لك، هنيئا لك بخادم مثل الاخ شاعرنا غزوان. هنيئا لكم والله، يا رب التوفيق. وانتم هم لا تنسوني بالدعاء، حجيه لا تنسيني بالدعاء على الثبات والاخلاص والخدمه للعتره الطاهره. يقول لك ان شاء الله، والله يوفقك وتدعي لك والله. الله يحفظها يا ربي بحق محمد وال محمد. الله يحفظك يا أيها. وانا سعيد جدا اليوم، وليله سعيده كانت ومباركه بيك طبعا. احلى ليله مرت علي والله، احلى ليله. انا احلى ليله علي، وقلت لك انه انا راح اسجلها هاي باللحظات السعيده اللي مرت بتاريخي صراحه. اي، الله يجزيك الخير، الله يجزيك الخير يا رب. وان شاء الله الله احنا يجزيك. هم نطول، يعني ما نطول، نلتقي باقرب وقت، ويعني هم يكون عندك مجال. يا اخوان، والله العظيم تعب والله يا اخي، مش ما ادري ما ادري. لا، انا يمكن قريب السحور وانا ما مسحر يعني راح. ما مسحر؟ لا لا، ما بقى يا اخوي، ما بقى ربع ساعه يعني. جايات. الاشارات انت ما شوفت. اي، لا لا، هو انا باع يشرب ماي، ما هو بعد روح مولاي، مولاي خذ راحتك. دامك بالفدوة. سالم ان شاء الله سالم، ونلتقي يعني بشوقت ما تحب صراحه، وشوقت ما يصير عندك مجال. ان شاء الله انا راح اخذ رقمك على الخاص واتشرف بك يا روحي. والنعم منك، والنعم منك، وتحيه لك وتحيه لكل متابعيك، وشكرا اللي تابعونا. طبعا هذا اعلان حسيني مثل ما سميناه. يقولون خدام يمك، خدام الزهراء هؤلاء اليمي هم خدام يمك. راس غانمين وغانمين ان شاء الله. يا بعد روحي مولاي حبيبي. شيخنا، الله يوفقك، ويا رب انه انت مسدد ان شاء الله، على ايدك بعد وبعد نفرح بهاي الامور اللي جاي تصير، مثل ما شفنا الناس اللي جاي تتضح لها الصوره، واللي جاي تعرف اللي ما تعرفه، وجاي تفتح، وانت السبب بيها. الله يوفقك. الله. والله بدعائكم انا استمر، الله يجزيك الخير، الله يحفظك ان شاء الله. بعد روحي. انا جدا اترخص. يا بعد روحي. واعذروني خاف طوليت وخاف كلمة او بيت او اي شيء. لا والله عظيم، والله عظيم، اقسم بالله هنيئا لك، والله هنيئا لك وفخر. اليوم البث ما شاء الله، الف رحمه على اهلك والف على البطن اللي نقلتك يا رب، الله يوفقك ان شاء الله. الله يرحم والديك، ممنون منك وممنون منك مرة الاخ، شكرا لك، شكرا الله وتصبحون على خير. يا بعد روحي اجمعين، الله هذا يسلمك. التصوير كله اريده مقطع شلون راح ما ينزل كان. بقناتي الرسميه، كله راح ينزل قناتي الرسمية اليوتيوب، والشباب راح تنزل تيك توك. لا اكو مصممين ما ادري شلون يشتغلون يا اخي، حلوين. لا هم اي هم راح يشتغلون تصاميم هاي. الله منك، الله يحفظك، ممنون شيخنا، في الله، تصبحون على خير، تصبحون على خير. اجمعين يا الله يحفظك. روحي، مولاي مولاي مولاي. شوف حتى تعرف. العفو، إي. شبابنا اشتغلوا هاي المقاطع تصاميم، كل قصيدة اشتغلوها وحد، كل قصيدة وحد. شبابنا هاي القصايد ابداع. هو سد البث ما شاء الله. شبابنا خلينا نشرب ماي، ما لحق. والله احلى الليلة في الشعر مرت علي، اقسم بالله عظيم. انا احب الشعر كلش احبه، سبحان الله. تتذكرون هي مناظرة الي وانا حكيت ابيات من شعره، فناشرينها احد الاخوة اعتقد موعود، فمسوي لها مشاركة، فقلت هذا قالوا لي دوم تذكر انت اي بالحقائق الاديان اذكرها، مناظرات التيك توك علي، وانا ناقش وصيح عن علي رابع لا دخلوا ال40، تجي ويا الحوار مالتي يعني حاكي بيها السني، هسه الناس عبالها كلام انا احكيها كوبي يا عالم، بس هي شعر.